السلام عليكم، اهلا اهلا وسهلا الحباب، الميمات الغاليين، صحاباتي الزوينات. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا la vidéo ان شاء الله يا ربي في تمام الصحة والعافية يا رب. ونبداو كاملين بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، وما ناقصكم حتى شي خير. وكيف ما وعدتكم في الفيديو السابق، اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم جولة مفصلة هنايا في الدار في العروبية كيف ما وعدتكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ينال الرضا ديالكم، ونبداو على بركة الله. غادي نبدا لكم مع الحباب ديالي من الجرده، من هنايا. هذه هي الدخلة ديال الدار، هانتوما هذا هو الباب، الدخلة ديال الدار هي هذه. هنا هاد الجهة هذه كاينه دار عكوزتي، وفي هاد الجهة كاينه دار سلفتي. سلفتي البنات اللي ما فهموش، سلفتي انا وياها داين الخوت هكاك. هذه هي دارها هنايا، اللي كانت معايا في الفيديو السابق، اللي عاونتني الله يجازيها بخير يا ربي، واللي كنخلي لها الساروت ديال الدار، كتشرب ليا كات جريدة، كدور بالدار. الله يجازيها بخير يا ربي. من هذا الفيديو هذا كنقول لها شكرا شكرا، واخا كلمة شكر والله الا قليله قليله في حقها، الله يجازيها بخير يا ربي. صافي هنا البنات دابا انا راه واقفة حدا الباب ديال الجرده. ها انتم راه الزوج ديالي كيسقي. والله البنات الا المتعة اللي عنده، زعما كاين شي متنفس هكا فاش يدير غير واخا غير واحد شوية ديال الجريده واحد. كي غتشوفوا معايا دابا راه الدويره اللي درنا حنايا راه صغيرة بزاف، ماشي زعما كاع صغيرة صغيرة بزاف، ولكن moyenne، ولكن استغلينا l'espace، بغينا الجرده، استغلينا l'espace كامل في الجرده ودرنا دار. المهم هانتوما غادي تشوفوها معايا ان شاء الله، متيوله زوينة. والله الا كنحسوا الا جينا هنا كنحسوا بالراحة النفسيه، والله ما نكذب عليكم البنات. الله يرزق كل محروم يا ربي، والله يرزق كل واحد من حيث لا يحتسب، طلبنا الله سبحانه وتعالى. سمحوا لي طولت عليكم. صافي هنايا هنبدا لكم دابا. هذه هي الدخلة، ها هي هذه هي الدخلة ديال الدار. الجرده كاينه، درنا الجرده من هنا ودرناها من هنا، ودرنا هاد الطريقة هادي هكا غير هذا ال caillasse concassé هو هذاك، ها هو هذا. درنا الطريقة هانتوما كيف ما كتشوفوا، ها هي راه الحمد لله بدات كتخضر الدنيا. ها انتم هنا راه كنا هنا زرعنا ال gazon، راه شفتوا معايا كلشي في الفيديوهات السابقين، راه ما خبيت عليكم حتى شي حاجه، شاركت معكم كلشي. ها هو يلاه بدا كينوض، واخا بعض البلايص راه ما ناضش فيهم، ولكن ماشي مشكل. ها هو راه بدا كيسيح هكا. ملي يكبر هنايا غنعاودو تاني نهزو من هنا ونقلو في بلاصة اخرى. صافي ها نتوما هنايا هذه الشجرة ديال الرمان، ها نتوما راه كدير الرمان. ها نتوما يا البنات الغلة ديال الرمان، يا فرحي يا سعدي، نتوما راه كدير الرمان. الحاجة في الحقيقة كتبغي غير العناية البنات، وكتبغي كل واحد يطلع فيها بالسقي. ها هي شجرة اخرى ديال الرمان، راه حتى هي دايرة الرمان، واخا قليل شوية، ولكن المهم على قد الفريعات اللي كاينين فيهم. صافي ها نتوما هنا كي قلت لكم في الفيديو السابق، هذه راه الذرة البشنه. ها نتوما هذا اليازير، ها هو شوفوا البنات راه كنسقيوها. هذا اليازير، ها انتم هنايا راه كاين، ها هو ال gazon هنا راه نايض بزاف هنايا الحمد لله. التمر فيه، ها انتم هنايا كاينه هادي بالاسيانا، هنايا نافيله. ايوا صافي لهيها البنات، اللي هي كاين الحباق، وهذا ما عرفتش كيقولوا له هذا ال fraisier ولا ما عرفتش كيقولوا له هذاك النوع ديال الورد. ايوا صافي هذه هي الجريدة ديالنا البنات. هانتوما هنا مطيشه، شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله راه دايرة مطيشه. صافي وتما حداها واحد التفاحة راه يلاه كتخلف. ايوا صافي هنا كاينه الكرموسه، ها هي الكرمة، ها هي واحد مطيشه اخرى. ها انتوما غادية زعما الحمد لله كتخضر الوقت كتخضر. نوريكم واحد الجدير ديال الفلفله. هذه البنات راه الفلفله غير تكبر ان شاء الله ودير الفلفله غنوريها لكم. ايوا صافي مطيشه، هاد المطيشه البنات راه ما غرسناها، ماشي زعما كاين غرسنا، راه غير ناضت بوحدها وسبحان الله يسر فيها الله ودارت مطيشه. هادي اشنا هي؟ اشنا هي هادي؟ اشنا هي هادي؟ هادي اللوبيا الخضراء ولا ديك البيضة اللي كنطيبوا بمطيشه؟ هادي البنات اللوبيا، سبحان الله اللوبيا البيضاء هادي البنات راه سبحان الله راه ما غرسنا هادشي البنات، غير ناض بوحدو. ربما الزريعه كطيح هنايا ولا شي حاجة وناض لقى الماء سبحان الله ونبت. هاي الا رجعتوا الفيديوهات القدام اللي يلاه حطيت لكم زعما كاين من يلاه كنصاوبوا هنا غادي تشوفوا هاد الارض كيفاش كانت، وسبحان الله غير لقات الماء وها هي راه خضرت. الحمد لله. قال لك وجعلنا من الماء كل شيء حي. ها انتم البنات هذه هي الجريدة ديالنا اللي هي ها كنت شاركت معكم. هذاك الخباز مازال ما درت فيه حتى حاجة البنات، باش ما تقولوا راه ما شاركتها معكم، باقي ما طيبت فيه حتى شي حاجة. وهنايا حدا راه دايرة الشويه ان شاء الله يا ربي في هذا العيد غنشويو فيها ان شاء الله يا ربي. الله يجيب الرزاق والله يجيب الصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، والله يبارك في العمر ان شاء الله باش نعيدو ونعاودو. صافي هادي درناها جليسه البنات. المهم راه مازال خاصها بزاف ديال الاصلاحات. المهم غير هي ديبانيناها دابا باش كنجلسوا فيها هكا على حساب الشمس. باقي غنديروا لها ان شاء الله القصب او لا غادي نبنيوها كاع بالسيمه، والله مازال ما عرفنا شنو. المهم تما كنفرشوا فيه وكنجلسوا. ايوا صافي البنات، هنا الدخلة ديال الدار، هانتوما الباب، هذا هو الباب الدخلة ديال الدار هي هادي. هنايا في العتبة دايرة ليها هادو دابا راه كيتباعوا في الاسواق موجودين، على حسب كتدخل شي حشرة يدخل شي حاجة. المهم زوينين، وحتى الغبرة كيحبسوا بعدا شوية ديال الغبرة ماشي بحال. بسم الله، مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. ها انتم مرحبا والف مرحبا. كل لقيت نتلقى لكم بالتمر والحليب كاملين كاملين. ها انتم هذه الدخلة، انا نرجع مازال لهي وتشوفوها من هنايا. هنايا على يدي اليمين كاينه طواليت ولا الحمام اعزكم الله. ها انتم حمام درنا ليها كالزليج في النص ما كملناش، ودرنا الصباغه حتى للفوق في الابيض هكا. هذا البنات عييت ما نحيد فيها، كل مرة كنحيد واحد شوية، كل مرة كنحيد واحد شوية. المهم تنكملها ان شاء الله. صافي هي هادي جات على هذا الشكل. نرجع لهنا باش تشوفوا كيفاش هنا الدخلة ديال الباب. تما هذيك راه كتحل هذيك الدفيفه البنات، درت ليها هذيك الشبكة باش الا حليناها ما يدخلش الدبان. داكشي علاش درت هذيك الشبكة، باقي غنحيد ليها هذاك النص. المهم هذا هو الحمام. مازال ما درتش ليه الباب لان بغينا نديرو الباب ديال الالومنيوم. المهم بشوية بشوية. دايرين دابا غير rideau هكا، كاينين غير انا وبنياتي وراجلي، راه ما معنا حتى حد براني. صافي راه ملي تيكون شي حد في الطواليت اعزكم الله راه تيكون الضو مشعل، يعني ما تيقرب ليه حتى شي حد. صافي هذه هي الدخلة ديال الدار. ها نتوما هنا نعاود نرجع لكم البنات لهنا. ها نتوما هنا دابا راه خلينا الطواليت هنايا. دابا هنا كتدخلي كتزيدي شوية كتلقاي واحد الصويله متوسط ديال القياس. ها نتوما راه شاركت معكم الفيديو السابق، راه شاركت معكم التخمال ديال الدار، يلا خملت يلا وجدنا ان شاء الله العيد الا حيانا الله. ها نتوما دايرة فيها غير جلسه هكا ديال الارض، كلشي طبيعي ديال البلاد، بغينا نعيشوا الحياة ديال البادية. صافي مفرشه هاد الزربيه ديال البنات، يلا خديتها. كنت مفرشه هنا الا شفتوني من قبل، كنت مفرشه داك هاد الموكيت بحال هذا اللي كاين عندي هنا في الكوزينة، انا نوريه لكم، هو اللي كنت مفرشه هنايا. خديت هادي فرشتها هنايا. صافي هذا ما كان، وهذا هو الشكل ديال فيها 4 ديال الحيفات. ها نتوما جات على هذا الشكل. هنايا كاينه التلفازه، ان شاء الله غنحيدو هادي وغادي نجيبو بلازما غنعلقوها هنا ان شاء الله، ماشي دابا. ان شاء الله يا ربي. هذا ال rideau البنات غتشوفوا هذا راه بحالو عندي، كاين عندي في الدار اللي في تارودانت. هذا حيت عندي منهم 4 وهذا بقى شيط صافي جبتو لهنا. هذا راه ما غيبقاش هنايا حيت هنايا كاين واحد الشرجم ما غيبقاش هنا، هذا بغيناه لهنا غنديروه لهنا. راه هي العصا ديالو غير مازال ما ركبوا هكا مول الدار وصافي. تيقول اليوم غدا اليوم غدا، راه هو فين حاط العصا ديالها. المهم هذا راه غيركب هنا، وهنايا غادي ندير ليه واحد ال rideau غير هكا، غير على قد الشرجم هكا باش يحبس هكا الضو الا كانوا ناعسين البنات وصافي. هذا ما كان البنات، نتمنى يعجبكم. هنا ملي كنخرجوا من الصالون نيشان كندخلوا للكوزينه. ها نتوما ها الصالون والكوزينه. كوزينه دايرة فيها هاد الكليسه هكا في الارض، مازال حتى هي ان شاء الله غنشد ليها واحد جوج داكا ديال الحيف، غنديرو وحده تما وغتجي وحده هنايا. والطبيله راه كاينه، راه غير غاسلاها حطاها تسقطر في الجرده. هنايا كاينه الطبيله ديال هنايا. هنا باقي غناخذ ليه الطبلة، مازال ما خديت لهنايا الطبلة، غناخذ طبله دايرة ان شاء الله هكا تكون نازله بالروايد، مازال ما خديناها. يلا البارح مشينا شتناها، ايوا تنشوفوا ان شاء الله شكون اللي غادي يوصلها لينا لهنا، حيت ما غاديش تهزها الطوموبيل. داكشي علاش مازال ما جبنا، ولكن ان شاء الله نشريوها قبل العيد الى حيانا الله. صافي هنا كي قلت لكم هنا ان شاء الله يا ربي غادي ندير ليه واحد جوج ديال السديريات هنايا بركة هكا في الكوزينة هنا فين كناكلوا البنات. ها نتوما صافي هنا، وها هي الكوزينة. شفتوا الكوزينة راه واسعة. هذه الثلاجة حطاها هنا، انا نقلب لكم نمشي ليه ونوريها لكم. صافي هذه هي الكوزينة، هنا دايرة البوطه وهنايا دايرة العطريه ها نتوما، وهنايا دايرة هاد الطاجيره هادي حاطه فيها الميعنات، والاخرين راه كاينين هنايا تحت ال potager. الفران حتى هو دايرة هنايا، ها هو هنايا. بغيت نوريكم البنات واحد l'astuce اللي ما بغاش هكا يتقب، زعما كاين يتقب هكا في الحيط ولا هذا. ها نتوما انايا باش شاده هاد الخاميه هادي بال scotch، ها نتوما شفتوه هنايا ملصقاها بالكولا ديال النجاره. اما الكولا الاخرى العادية البنات ديال spécial ولا راه ما غاديش تشد لكم هنايا في ال faïence. هادي ملصقه، ها نتوما راه لاصقه، ها ملصقاها بالكولا ديال النجار اللي عند النجار ديال الخشب. كنديرها هنا هكا وكنخليها حتى كتبرد واحد شوية، عاد كنلصق ال scotch صافي وكنلصق فيها كال rideau. راه يلا حيدتوني تصبنتو، ها هو صافي. هذه هي الكوزينة. وهنايا كاين بيتي ديال النعاس، هنا كاين بيتي ديال النعاس. صافي هذا مكان البنات. هنايا كاين الشرجم تيطلع على الجرده. الزوج ديالي مستمتع بالسقي ديال الجرده. صافي كي قلت لكم هنايا حاطه الثلاجة، هنا الباب، تواليت اعزكم الله، الصالون، هنايا كاينه كوزينه وحداها بيتي ديال الناس. صافي اللهم اديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. هذه هي الدويره ديالي، نتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله غنديروا في السطح صاله كبيرة بحال هكا اللي جا عندنا ولا المهم حتى دابا نيت راه الحمد لله مرحبا بالحباب. راه دار عكوزتي ها هي غير حدايا ودار سلفتي ها هي غير حدايا، الحمد لله الاتساع موجود ولله الحمد. واخا زعما كاين كل واحد ودارو، ولكن الحمد لله راه كنتشوفوا، كان زعما اللي جا عندي راه جا عندهم، اللي جا عندهم راه جا عندي، الحمد لله مرحبا بالحباب، اتساع في الخاطر ياك البنات. ايوا نتمنى ان شاء الله الجولة اللي درت لكم اليوم تعجبكم، تنال الرضا ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف اللي يخطيكم عليا. ما تنساونيش طبعا من les likes، كثروا ليا من les likes، الله يجازيكم بخير البنات، كثروا ليا من les likes. ال partage ديال القناة طبعا الا شفتوها كتستحق. شكرا لكم بزاف بزاف والف شكر. حتى لهنا غادي نجي على نهاية الفيديو، كنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي، الى بقى العمر.